السلام عليكم، مساء الخير عليكم، كيف حالكم؟ ان شاء الله كويسين يا جماعة. والله يا جماعة ان شاء الله ديما كويسين يا جماعة. مشكلة 4000 ساعة ده يا جماعة عمل لنا مشكلة، يعني 4000 ساعة، يعني لما ندربها ساعتين في 4 شهور كان عملنا 8000 ساعة، وده كله ما حصل. تعبانة الناس كلها يا جماعة اللي بيتكلم عن 4000 ساعة و1000 ما اعرف ليه وبتاع، كلها كلام ما هاي. عملنا كل شيء يا جماعة عشان ننجز، عملنا المستحيل، يعني لحد الآن عملنا المستحيل، لكن ما نعرف تبديل الاشتراكات بعدين تحقق شروط ولا كيف، والله ما فهمنا حاجة. على كل حال الاستمرارية يا جماعة بنحاول في قدر الإمكان استمرارية، يعني انتوا لما تمر علينا يا جماعة لازم تخلي بصمة، بصمتك لازم شنو؟ يكون بصمتك ظريفة معنا يا جماعة، تمام؟ يعني لازم واحد شنو تخلي بصمة، يعني عشان نعرفك مثلا الاسم الفلاني مرة من هنا، يعني انت مريت من هنا يا جماعة، البصمة أهم حاجة، عشان نحن بدعمكم يا جماعة بنستقوى، تمام؟ ويكون في أمل جوانا. هو أصلا نحن عندنا استمرارية والعمل، لكن بدعمكم نحن عندنا يكون أمل بزيادة، وكل شنو وكل جديد بتجي كل ما اليوم جاتك ناس، يعني زي مثلا انت جوك عندك اصحاب جوك زيارة مثلا، سجلوا عليك زيارة، انت بتتحمس من الفرح. يعني احنا بالنسبة لنا كمنشئين يا جماعة نفس الشيء، لما يجوا الناس يكون عندك مشاهدين ولا تكون عندك مشتركين بتنبسط، يكون بيجي زيادة شنو الحماس والبهجة يا جماعة. عشان كده يا جماعة لازم تخلوا شنو البصمة، وكل سنة وانتم طيبين.